فلوس اليتامى راحت. لا اله الا الله، لا حول ولا قوة الا بالله. راح الفلوس، راح مال اليتامى، راح مال اليتامى راح. الله ينتقم من عندكم، الله ينتقم من عندكم. راح الفلوس. جيب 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 جيب. لك لك لك، تعال تعال تعال. شنو هاي؟ حياه. سعد، شنو هذا؟ تعبان؟ حية، هذا الجنطة مع الفلوس. الحية عش جاب داخل الجنطة. هسه انا حيت هم زين ما عطني. خلينا نروح، امشي، تعال اصعد. صار لنا يومين نراقبه، ها؟ طلع بالاخير حيه. تعال اصعد، تعال اخوي. حسبي الله ونعم الوكيل. هلا بملا حسن، شلونك؟ الحمد لله. خيرك ضايج؟ والله لا تسأل. صار وقت الأذان، أنا كنت أصلي، اكو جماعة اجوا سرقوا الفلوس اليتامى وشردوا، ما له حق عليهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا تضوج ملا، لا تضوج، مال الحلال ما يروح. استريح. أوه. مشكلة شوقي، التوزيع علي أنا، شلون أواجه عوائل اليتامى؟ هذا الجمعية خيرية، احنا 250 شخص، كل شهر نجمع المبلغ وأنا أوزعه، بس هذول اللي ما يخافون الله سرقوه من عندي. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله كريم اخويا ملا، الله كريم. ملا حسن، انا شنو بالشرط؟ ها ملا. اخويا ملا، خير؟ اقسم بالله هذا عايد نية. ملا، ما دام الجلطة عايد لك، شوف الفلوس مالك بيه، لا ماخذيه، شوف تأكد من عنده. الحمد لله والشكر يا ربي، رجع فلوس اليتامى. بس أنا ما افتهمت، هذول سرقوه من عندي وزتوه على الشط. ملا، انا ما اعرف ليش شمروا مرتلاخ على الشط، بس انا اعرف بإرادة رب العالمين. عاد ايش صار وياهم، ليش شمروه بالشط، ما اعرف، بس بإرادة رب العالمين. الحمد لله والشكر يا ربي، ما زال فلوس اليتامى رجع، ألف الحمد لله. والله شيء عجيب غريب، شي يصير ما أعرف. كل شيء احنا نشوفه غريب عجيب، بس مو غريب عجيب عند رب العالمين. قلت لك الحلال ما يروح.